جكرم. هلا بحسحس. هلا معدل. الله يحفظك حبيبي، كلك. اقول لك الله مكنني. الله يفتحها عليك. ولقيت واحدة اضحك عليه، شو اسمه، احنا احبها واضحك عليها. اريد شيء يفتح الوجه، بس يعني مو خلطه. بعد شنو؟ ذهب، ذهب بس كبير. ذهب بس كبير. مو ذهب صغار، ذهب شنو ذهب؟ اكو واحد يحط يمي. صغار، شنو ذهب صغار؟ يمي اخويا يمي، هذه القطعة كرسي جابر خليجي ملكي، انت تريد تضحك عليها لو هي تضحك عليك؟ لا، انا اللي استلمها. ب 33 مليون، هاي تضحك عليها؟ بيش؟ ب 33 مليون، ملحقاتها التاج مالتها والشال، اكبر كرسي جابر بالعراق من دبي، الحسحس هذا. اقول لك الفاتحة مال عمي جبنا 4000 كرسي ب 100000، شنو مو هذا ب 33؟ نكمل على الوزن. هذا كرسي جابر ذهب، مو من هاي الكراسي مال فاتحة عمك، هذا وزنه 300 غرام، 400 غرام، نص كيلو تقريبا. اقول لك هذا جابر من وين يجيب هالكراسي؟ جابر بن صباح، هذا الكرسي مال هذا صغير، اريد لا لا، راح يسوي الكرسي مال حسام. اذا بيش هذني؟ هذا اللي بيها ناعمة خشنه، شنو يا حبيبي؟ شنو ناعمة خشنه؟ بوديته هي شنو ناعمة خشنه؟ يلا اعطيني هاي، توكل بالله. على هاي؟ اي هاي. تمام، راح احط لك اياها بعلبه، وشاريتها اخوي، حطيت لك اياها بعلبه مالتها. والله. مبارك ان شاء الله، رتبت لك اياها. تدري الحب مو الا تودي هديه. نعم، شلون؟ يعني هو شو اسمه ترى يعني والله ما ياخذ. شو اسمه، هو 30 مليون ما يحبها. اي لا، هو شو اسمه هذا ترى يعني مو ضروري، يعني رحم الله والديك السلام. والديك. هسه راح تودي اياها. شفت شو اسمه هاي الحكمة قلت لك اياها ترى، يعني يلا في مرة. دحق يا ولي، من اقول لك انا احبك ما اضحك عليك يا ولد، ذهب ما يقلع عليك، همات الك واهس وتخونين، تروح تصادقين واحد ما ادري شنو يصرف عليك ما ادري شنو، وانا احبك ها. يعني والله ماكو شيء يقلع عليك. هذا دحده دح، هذا اللي تحبينه جبت لك اياه ب60,000، والله. وين الهدية؟ شوف تراكي ام البرقي، تزرفين اذن الزرف ثالث تحطيهن، يعني هن ترى مو صقار، بس يعني ها بالكاميرا صقار. شوف شو تريدين بعد؟ شو تريدين اكثر من هيك يا ولي؟ عاش تخونيني.